قولوا لي كي دارت فرنسا دخلت للمغرب؟ واش غير جات السلام عليكم الحمايه ولا كيفاش؟ القصه بدات سنه 1906 في ابريل في مؤتمر الجزيره الخضراء في اسبانيا. القوى الاستعماريه كاملين مجموعين من اجل تقرير مصير المغرب، وهذه الصوره خرجت في الجريده الفرنسيه اللي كتبين المصير اللي كيتسنانا. اتفقوا على ان المغرب غادي يكون من نصيب فرنسا واسبانيا. ناضت المانيا قالت لهم وانا وحقي باش يتفكوا معاها عطاوها الكاميرون. من 1907 فرنسا كتوجد راسها باش تدخل للمغرب، لان ماشي غير اجي ودخل للمغرب، خاصها الفرصه. بقات عام وهي كتربص وكتساين هاد الفرصه وهاد السبه. والسبه جات في مراكش في 19 مارس 1907. كان عايش في ديك الوقيته في مراكش طبيب فرنسي سميتو موشون. كان طبيب وفي نفس الوقت جاسوس ديال فرنسا، كان كيكتب التقارير وكيصيفطهم لفرنسا على الوضعيه في مراكش. وفي نفس ديك المدينه كان عايش طبيب الماني اخر سميتو هولتزمان، حتى هو كان جاسوس ولكن لفائده المانيا، حتى هو كان كيكتب التقارير وكيصيفطهم لالمانيا. الطبيب الالماني طلق واحد الاشاعه في مراكش ان الطبيب الفرنسي كيعطي الناس الدواء فيه السم. فسمعوا الناس هاد الاشاعه مشاو قتلوه، لان راه السم هذا. وهذا هو الخبر اللي نزل في الجريده الفرنسيه، وهذه هي السبه اللي كانت كتساين فرنسا. شنو دارت فرنسا؟ واكا عباد الله، عتقوا الروح. المغاربه تيقتلوا الفرنسيين وخصنا ندخلوا نحميو الناس ديالنا. موراها بسيمانه في 29 مارس كان اول دخول للجيش الفرنسي للمغرب. مني غادي يدخلوا؟ طبعا غادي يدخلوا من وجده تحت قياده الجنرال ليوطي، اللي كان في ذاك الوقت مجاد القوات ديالو وكيتسنى الفرصه. وهاد الصوره اللي كتشوفوا هي الصوره ديال الجنرال ليوطي في اول دخول ديالو للمغرب. وطبعا كان الجيش ديالو 99% مكون من الجزائريين والسنغاليين. وهنا كان بدايه استعمار المغرب. كنقولوا استعمار لان فرنسا دخلت صحه. فاش دخلوا الفرنسيين لوجده بغاو يزيدوا وتوسعوا جهه مناطق الريف، لقاو المقاومه ديال بني زناسن، قبيله بني زناسن اللي قامت حرب من 1907 حتى ل 1934، 27 عام ديال المقاومه. 5 شهور من بعد الفرنسيين كانوا كيسيطروا على ميناء الدار البيضاء، وقرروا انهم يدوزوا سكه حديديه، وهاد السكه الحديديه غادي تدوز في وسط واحد المقبره. بطبيعه الحال الناس ديال الدار البيضاء ما بغاوش، نط مظاهرات وماتوا فيها بزاف ديال الفرنسيين اللي كانوا خدامين في ذاك المشروع. هنا الفرنسيين غادي يستغلوا الحادثه وغادي يهجموا على مدينه الدار البيضاء في القصه اللي كتسمى لو بومباردمون دو كازابلانكا، قصف الدار البيضاء. يومين متواصله ديال القصف ماتوا فيها تقريبا من 1500 حتى ل 7000 مغربي. داروا مجزره في الدار البيضاء، وفرنسا نزلات القوات ديالها في ميناء الدار البيضاء. وهنا غادي تقوم حرب شهيره تسمى بحرب الشاويه. واول وحدين تصدوا للفرنسيين هي قبيله ولاد حريز بقياده الحاج حمو الحريزي، وهادو هما اللي تيغنيو عليه في التراث ديال العيطه ولاد حريز. من 1907 فرنسا كتحاول تسيطر على مدينه الدار البيضاء، وهذه بعض المعارك اللي دازت في مدينه الدار البيضاء. شوفوا شحال من معركه. عام ديال المعارك عاد وصلوا لمدينه سطات اللي كتبعد على مدينه الدار البيضاء تقريبا ب 40 كيلومتر. وهذا نصب تذكاري تخليدا لقتلى فرنسا. 1900 قتيل في صفوف الجيش الفرنسي. وهنا المقاومه غادي تقتل اول ضابط رفيع المستوى في الجيش الفرنسي، كان سميتو الكوموندون بروفو. وهذا الكوموندون بروفو راه تيعرفوه الناس ديال الدار البيضاء، لان كاين زنقه في الدار البيضاء سميتها زنقه الكوموندون بروفو. وسبحان الله في ذاك الكمين اللي دارته المقاومه غادي تقتل ضابط جزائري سميتو ليوتنون عبي بن يزا. وهذا بن يزا راه اسم شارع في البيار في الجزائر، كيعتبروه شهيد، وهو قتلته المقاومه المغربيه. وهنا وصلنا لسنه 1912، اللحظه اللي كانت كتقلب عليها فرنسا. مغرب مقسم، دعوه مرونه، القبائل كل قبيله ولات في جهه، ما بقاوش موحدين تحت رايه وحده.
كاينين شي قبائل ما بقاوش كيعترفوا حتى بالسلطان. هنا وصلت اللحظه اللي غادي تفرض فيها فرنسا الحمايه على المغرب. الخلاصه ان فرنسا دخلت للمغرب ماشي بالساهل. المقاومه المغربيه قتلت الالاف ديال الجنود الفرنسيين، لدرجه في اي مدينه في المغرب كتلقى مقبره ديال النصارى. ولا بغيتي تنفذ الاجنده ديالك في اي بلد خاصك تقسمو، لان المثل تيقول فرق تسد. بيس.